بسم الله الرحمن الرحيم. عليه مناقيش العطار، اطيب مناقيش بحمص. تيجي لعنده بكير ما شاء الله. شو على المنظر. هاي الكماجة الحمصية. هاي منقوشة الجبنة هيك بتيجي بهالوضع هذا. شغل عمك ابو راتب. بسم الله الرحمن الرحيم. بتيجي بتدوق وبتدعي لي. سخنة نار تازة. بسم الله الرحمن الرحيم. شي فاخر على الآخر. بدك توقف على الدور ربع ساعة، بس شي بيستاهل انتظار. ما شاء الله معلم. هي المحمرة قشقوان بتجي هالترتيبة هي ما شاء الله، سخنات نار تازة. لا عاملين اعلان للمحل ولا شيء، بس صدقا الطعمة بتخليك تحكي. الله يسلم هدياتي ابو عبدو. معلم بس اجيت لعند ابو عبدو جربوا الكماجة الحمصية. هي حصرا بدك تيجي قبل 12 الظهر لتلحقها. طلع المنظر ما شاء الله. هي العجينة لحالها مثل عجينة البيتزا، طعمة خرافية. بس اجيتوا لعند ابو عبدو جربتوه، اكتبوا لنا ارائكم بالتعليقات، عم نستناكم. عنوان المطعم هي حديقة لبنان الكورنيش، شارع الدوفيز. هاي مناقيش العطار.